مدوها لي، انا اول réflexe قلت لا لا لا، ما نمسهاش. نسمع اللي العباد تقلق كي عبد يقول هكا، اما انا وقتها مش ما نمسهاش خاطر ما حبيتش ولا، اما le moment اللي يحكيو عليه نتاع كي ترى صغيرك وعينيك تدمع، ما صارش، ما فماش هكا تهز عبد وتهبط امه. لا لا، j'étais toujours انا consciente على الاخر بالوجيع، باللي قاعد يصير كل شيء، وانا نفس هذيك ال rationnelle خايفة لا تشد حاجة ما تعرفهاش ولا تهلكها ولا توجعها ولا ما نعرفش شنو. donc c'était pas un refus نتاع كره ولا ما نحبش ولا شنو، قد ما نعرفوش، اول مرة خايفة انا من لوطه، دموماتي وحالتي حليله ومازالوا باش يغرزولي شنو، يعطيني عب ما نعرفش انا اصلا نمشيش ندوخ خاطر نحس في روحي ترهوجت وكل شيء. donc مش refus اني نشد بنتي ولا لا لا، قلت لها حطها ميسالش، اما انت اقعد شدتها. ما كانتش عندي ثقة في روحي اني نجم نشد en fait. حطيتها هي، بعد قالت لي ما تخافش، شدها انت، تنشد معك ايديك. donc فهمتني، عاونتني.